مساء النور سيداتي متتبعات لاباج فام بوزيتيف. سعيدة بلقياكم في حلقة جديدة مع ضيفة جديدة وموضوع جديد. اليوم غنتكلموا لكم عن الاضطرابات العصبية عند المرأة الحامل. لهذا كنستضيفوا معنا دكتور فاتن زهرة، أخصائية في أمراض الدماغ والجهاز العصبي. دكتور مني، مرحبا بك معنا. شكرا. فقبل ما نبداو الموضوع ديالنا نبغي نذكر المشاهدات ديالنا ينضموا لنا على صفحتنا في موقع التواصل الاجتماعي انستغرام وكذلك عبر قناتنا في اليوتيوب. الوغ نبداو الموضوع ديالنا مع دكتوره فاطمه زهراء، ونبغيو تعرفي لينا اولا تعطينا فكره على الامراض العصبيه اللي تتكون في الحمل. داكوغ. بالنسبه لموضوع اضطرابات الجهاز العصبي بصفه عامه في الوقيته ديال الحمل، اثناء الحمل، فهو واحد الموضوع اللي شاسع كبير، موضوع كبير واللي ما غاديش نقدروا نتطرقوا ليه يعني كامل في غير في ساعه او حتى ساعتين. بعموما اللي خصنا نعرفوه هو ان الامراض ديال الجهاز العصبي العلاقه ديالهم مع الحمل هي واحد العلاقه الا بغينا نقولوا ادوبل سانس. يعني كاين تاثير ديال الحمل على الامراض، يعني الانسان السيده كيكون ديجا عندها امراض مرض او اضطراب الجهاز العصبي، و يعني الحمل كيأثر عليها بطريقه او باخرى سواء ايجابيا او سلبيا. كما الحمل كيقدر اثناء الحمل تكون الانسان يعني المراه تكون عاديه ويقدر يجيوها بعض الامراض اللي سواء الحمل كيزيد من النسبه ديالهم، سواء هما واحد النوع د الامراض اللي ما كيصيبوا فقط غير المراه الحامل. داكوغ. بالنسبه اللي خصنا نعرفوه هو انه كاين واحد المجموعه ديال الاعراض والمجموعه ديال لي سيمبتوم اللي المراه الحامل خاصها تنتبه ليهم، ترد ليهم البال. يعني اون فوا يجيوها تقول اتونسيون ربما عندي شي مشكل او شي مرض في الجهاز العصبي. داكوغ، شكرا لك دكتوره. واش يمكن لك تعرفي لنا شنو هما هاد الانواع ديال هاد الاضطرابات اللي كتوقع اثناء الحمل؟ نقدروا نقسموها لثلاثه ديال الانواع. الوغ النوع الاول هما واحد المجموعه ديال الاضطرابات اللي كيجيو فقط، اضطرابات ديال الجهاز العصبي اللي كيجيو فقط عند المراه الحامل. داكوغ. بحال مشكل في الغده النخاميه، بحال مشكل ديال ليكلومبسي او واحد المشكل فاش كالطونسيون تطلع وتدير واحد النوبات الصراع، الم في الراس الى اخره. هذا النوع الاول. النوع الثاني هو واحد الامراض اللي كيقدروا يجيو الناس العاديين ولكن النسبه ديالهم كتزاد عند المراه الحامل، بحال لي زاكسيدون اسكيميك يعني الجلطه الدماغيه، بحال النزيف الجلطه الدماغيه النزيفيه، بحال امراض ديال الالم ديال الظهر مثلا، بعض الانواع ديال لي مالادي دو سيستيم نيرفو بيريفيريك مثلا. والنوع الثالث هما واحد الامراض او واحد المشاكل اللي تيكونوا ديجا عند المراه، وفاش كتحمل كخصها تعرف الحمل ديالها كيفاش كيأثر على هاد الامراض، سواء غادي يزيدوا او غادي ينقصوا او غادي يغيروا او دوك الادويه ربما اللي كتاخذ كتأثر بشكل ما على الحمل. داكوغ. وي جلوبالمون سي سا. شكرا لك. الوغ دابا نبغيو توجهي السيدات وتعطينا شنو هما العلامات اللي يقدروا السيدات يردوا لهم البال، يعني يكونوا بوتيتر ان سيني ديال هاد لي مالادي هادو. داكوغ. دونك غادي نقدروا نبداو بالكلاسمون ديالنا، نقدروا نبداو نقولوا من لي بلو غراف ولا لي بلو دونجروز، يعني اللي خطيرين واللي خصنا نردوا لهم بالسيده الحامل ترد لها البال، ونمشيو للمشاكل اللي نقدروا نقولوا بسيطه نسبيا. الوغ اول حاجه بالنسبه للمراه الحامل اللي خصها تنتبه ليه هو الم الراس. الم الراس بطريقه غير طبيعيه، يعني الم الراس بطريقه شديده كثيره، اولا معها تقيؤ ولا معها اضطراب في الشوف اولا معها نوبات صرع. فهاد الالم الراس انا كنقول لك كان شي الم الراس غير متعود عليه، غير طبيعي، ماشي مثلا انسان عنده شقيقه اولا دوك لي كريز دو ميغرين ابيتويل. هذا لا، سي دي سيفالي كنقولوا ان ابيتويل، يعني مختلفين على الالم الراس اللي كانوا كيجيوها. الوغ الالم ديال الراس فيقدر يكون
يقدر يكون علامه من علامات بزاف ديال المشاكل. اولهم ليزيموراجي مينانجي، يعني العرق كيطرطق في الراس وكيدوز بالدم، دونك كيعطي بحال هذا الحريق ديال الراس. يقدر يكون علامه من انواع علامات ديال ليكلومبسي. الوغ شنو هي ليكلومبسي؟ هي واحد بعض النساء الحوامل كتقدر تطلع لهم الطونسيون بزاف بطريقه يعني غير طبيعيه، وملي كتطلع لهم الطونسيون كيكونوا معها اعراض اخرين كتقدر تسبب لينا في مشاكل في الدماغ. دوك الاوعيه ديال الدماغ كيتقلصوا وكدير لينا واحد الحاله ديال الم الراس كثيره، نوبات صرع، يقدر يكون تقدر توصل حتى لواحد النوع ديال الهذيان، اولا كما تنقولوا حنا بالدارجه الانسان كيولي يدخل ويخرج في الهضره، ما يعرفش ديزوريونتي، ما عارفش راسو فين هو، وتقدر يعني لا قدر الله توصل حتى لحالات ديال الكوما. داكوغ، دونك الم الراس خاص المراه الحامل تنتبه ليه بشده. الوغ المشكل اللي يقدر يكون اخر حتى هو يعني كيبان بالم الراس، هو واحد الانسداد في واحد العروقه ديال الدماغ اللي كنسميوهم بالفرنسيه لي ترومبوفليبيت سيريبرال. هما واحد العروقه ديال الدم اللي كي ماشي اللي كيديو الدم للمخ، فهم العكس العروقه اللي كيجيبوا الدم من الدماغ للقلب. فهادوك العروقات هما كيقدروا يتسدوا يتبوشاو. علاش؟ لان الجسم ديال المراه الحامل كتكون عنده واحد كنقولوا ني هيبر فيسكوزيتي، بحال الدم كيولي شويه خاتر بارابور للدم ديال المراه العاديه، دونك كيكون واحد لو ريسك اوغمونتي باش يديروا هادوك الانسداد في دوك العروق. وهنا دونك كيكون الم في الراس، كذلك كيكون مشكل في الشوف، كيكون بزاف ديال المشاكل، وتقدر يكون حتى مشاكل الشلال اولا التمال ايتترا. الوغ كاين واحد النوع اخر ديال العروقه اللي يقدروا يتبوشاو، فهما العروقه اللي كيديو الدم للمخ، اللي كنسميوهم الجلطه الدماغيه او السكته الدماغيه. الوغ هادو الاعراض ديالها كتكون شويه مختلفه. جينيرالمون حريق الراس ماشي هو اللي تيكون ديما، مي تيكون لنا شلل نصفي، شلل في الوجه، مشكل في النطق، يعني الانسان حتى ما كيبقاش يقدر يهضر، اولا مشكل في البلع، اولا مشكل في المضغ. فحتى هادو علامات اللي السيده خصها تنتبه ليهم. الا حست بشلل اولا فشلت ليها يدها او رجليها، فما تقولش لا ربما غير التعب لا ربما غير الحمل، فضروري توجه في اقرب وقت ممكن للمستشفى اللي قريب ليها. داكوغ. الوغ هادو بالنسبه لنا بغينا نقولوا المشاكل اللي تتكون نقولوا خطيره واللي خص الانسان يتوجه للمستشفى في اقرب وقت. الوغ كاين اون فادير مشاكل اللي هما اقل ماشي اقل خطوره، مي مشاكل اللي بحال دابا كاين مشاكل ديال اللي نسيت ما هضرتش عليها. المشاكل واحد المشكل اللي كيجي ماشي عند السيده الحامل، مي في دوك اليومين اللي كتولد فيهم اون بوست بارتوم ايميديا، فهو واحد المشكل اللي بحال العروقه ديال الدماغ كيتسدوا كلهم، وكيدير واحد الالم في الراس بصفه غير طبيعيه. وهذه ماشي في اثناء الحمل، دوك اليومين اللي ورا الحمل. ساشون كو خصنا ننتبهوا انه يقدروا يكونوا عندنا الحريق ديال الراس اللي كيكون ناتج على كوم كومبليكاسيون ديال هذاك البنج اللي كنديروا لا بيريدورال ولا لا غاشي انستيزي. علاش؟ لان فاش كنديروها فكنغيروا بحال قلتي كنقيسوا داك الماء ديال المخ، وكنقيسوا داك النسبه ديال الضغط ديالو، فتيكون السيده تقدر دير واحد الالم ديال الراس اللي اون جينيرال تيكون هنا اللور، تيقدر يكون معاه الم في الكتفين هنايا، هو واحد الالم اللي تيكون بوزيسيونيل، يعني السيده حتى تتوقف اولا تتبدل البلاصه عاد تيجي هذاك الحريق. فهذاك الالم بوحدو يعني ما خصناش نخلطوا ما بين هاد المسائل هادو. الوغ المشاكل اللي يقدروا يكونوا عندنا كذلك عند المراه الحامل هما بحال دابا مثلا السيده كتكون ديجا عندها مشكل ديال الجهاز العصبي. بحالاش لو كا لو بلو فريكون هما الناس اللي كيكونوا البنات اللي تيكونوا حاملين مرض الصرع. الوغ كتكون ديجا الي كونو ايبيليبتيك وتتحمل. الوغ خصنا نعرفوا السيدات او البنات اللي عندهم مرض الابيليبسي ان السيده فاش كتكون عندها المرض جات تحمل ما خاصش تحمل بدون واحد الاستشاره ولا واحد لونكادرومون ميديكال. علاش؟ لان كاين بزاف ديال المشاكل. الوغ المشكل اللي كيوقع لينا حنايا بزاف كاطباء ديال امراض الجهاز العصبي هي ان السيده كتكون مثلا ايبيليبتيك تاخذ الدواء ديالها ما تطيحش بالكريس باسكو داك الدواء تيحميها. اون فوا تتحمل سواء العائله سواء تتقول لا انت دابا حملتي حبس لي داك الدواء ديال مرض الصرع لانه يقدر يكون خطير بالنسبه للجنين. فالسيده تتوقف داك الدواء كطيح بالكريز. هادوك لي كريز تقدر
توصل دوك لي كريز اللي كنسميو ليطا د ماليبيليبتيك، يعني تتكون كريز ورا كريز وكرا كريز وتدخل في واحد الغيبوبه، الجنين تتفقدو اولا تيطراو فيه شي مشاكل وهي براسها تقدر تفقد الحياه ديالها. دونك السيده قبل ما تحمل ولا فاش تفكر انها تحمل فتراجع الطبيب المعالج ديالها. علاش؟ لانه كاين شي ادويه فعلا ما كتصلحش تعطى مع الحمل، فالطبيب كيغيرها الادويه اخرين اللي دابا موجوده عندنا في المغرب اللي كتقدر السيده تناولهم وكيحميمها من ديك لي كريز وكتحمل بطريقه طبيعيه حتى الاخر. ثاني حاجه، فالحمل براسو كيقدر ياثر لينا على لي كريز. يعني الحمل يعني خاصها تعرف مثلا شنو هما المسائل اللي خاصها تفاداهم، النوم يكون في وقته، الادويه تكون في وقتها باش ما يجيوهاش هذوك لي كريز. داكوغ. وكاين لي السيدات خاصها تعرف ان كاين بعض الادويه ديال امراض الصرع كتاثر على حبوب منع الحمل، فهمتيني، بحال ليفيكاسيتي ديالها ما هذا كيأثر على هذا، حبوب المنع الحمل ما كتبقاش كافيه، وهذاك الدواء اللي كتشرب هي ديال لانتيبيليبتيك ما كيبقاش كافي. دونك هاد المسائل كلها خاصها تكون يعني خاصها تراجع الطبيب المعالج، كو سوا الطبيب اللي غيكون متبع على الحمل لو جينيكولوج، كو سوا مثلا لو نورولوج اللي متبعها. داكوغ. الوغ كذلك عندنا بعض الامراض مثلا بحال الامراض اللي كيقدروا يجيو كنسميو حنا لي مالادي دو سيستيم نيرفو بيريفيريك، واحد الامراض ديال الشلل اللي كيقيسونا دوك العصبات اللي خارجين وكيديروا لنا اللي مسؤولين على الحركات ديال الجسم. بعد الحمل حتى هو كيقدر يزيد النسبه ديال الحده ديالهم. بون هادو كلهم سي دي مالادي غاغ ماشي كثار، ولكن خاص السيده الحامل تنتبه. يعني الا انا مثلا حامله وجاني مثلا تنمل في يدي بواحد الطريقه غير طبيعيه، حسيت بيدي تشللوا عليا، حسيت مثلا بالم في الظهر كثير ماشي طبيعي، فلا بد عليا نزور الطبيب، لان يقدر هذا الشيء يكون علامه من علامات ديال الاضطراب ديال الجهاز العصبي اللي خاصني نشوف عليهم الاخصائي، واللي كلشي عنده العلاج يعني باش تقدر تحمي نفسها وتحمي هذاك الجنين ديالها. الوغ وثاني حاجه كاين واحد المساله اللي هي كنتسولوا عليها بزاف، هي لا ميغرين، شقيقه عند لا فام اونسانت. الوغ الشقيقه بصفه عامه الحمل كيكون فيه واحد التغيرات هرمونيه. الحمل بصفه عامه ولا عند الاغلبيه ديال النساء اللي كيكون عندهم شقيقه هو بحال قلتي كيحمي، كينقص من هذيك الحده ديال لا ميغرين، كينقص من عدد لي كريز اللي تدير، وتنقص حتى من الحده ديالها، يعني لا كريز تكون موان سيفير. باغ كونطخ مورا الولاده كاين لو ريسك ان السيده دير دي كريز دو ميغرين. داكور، يجيو هذوك لي كريز. دونك هنا عاوتاني خاصها تفرق ما بين الا كانت لي كريز الالم عادي بحال الالم اللي كان كيجيها من شحال هادي فهي فقط في الشقيقه، الا كان شي الم مغاير او شي حاجه فربما يكون شي مشكل في العروقه او شي مشكل اخطر. كاين عاوتاني واحد المرض اللي هو نسبيا نادر ولكن اللي لا غروسيس عنده علاقه كثيره بالحمل، هو مرض التصلب اللويحي ولا سكليروز بلاك. فهاد بالنسبه للسيدات اللي عندهم هذا المرض هادو خصهم يعرفوا بان الحمل كيأثر نسبيا بطريقه ايجابيه على فتره الحمل، تيكونوا هذوك اللي كنسميو حنا لي بوسي، يعني دوك الازمات اللي كيجيو في التصلب اللويحي كينقصوا، ما كيجيوش بحال قلتي الحمل كيحميهم هذيك الفتره. ولكن من بعد الولاده لا اوسي كيقدر يكون واحد لو ريسك انها دير اون بوسي. داك بحال قلتي الحمل كيحميهم، دونك هنا اوسي خاص يكون الحمل يكون بتاثير الطبيب، مع العلم انه كاين شي ادويه اللي كياخذوهم الناس ديال التصلب اللويحي اللي ما كيجوش مع الحماله، دونك تشوف الطبيب ديالها باش تعوضهم ليها بادويه اللي كيجيو مع الحماله. داكوغ. دونك globalement je pense que j'ai abordé globalement الامراض اللي يقدروا يكونوا في قيسوا الجهاز العصبي. داكور. دونك بالنسبه للنساء اللي تيكونوا ديجا حاملين لامراض ولا بدا يزوروا الطبيب يعني في فتره الحمل، طبيب الاعصاب باش اكيد يعني الحمل اولا خاصو يكون مؤطر، يعني خاصها تقول الطبيب ديالها انا راني جو بروغرام اون غروسيس، جو ديزير اون غروسيس. دونك هو ديجا تيبريباريها، مثلا كان شي دواء يتبدل، الا كان شي علاج يتعطى، الا كان شي كاين بزاف ديال بحال قلنا ديال واحد البروتوكول كيدار على حسب نوع المرض. شكرا لك دكتوره. غادي ناخذ فاصل ونواصل. رجعنا لكم سيداتي وغادي ناخذ اول سؤال. معنا السيده زورا، ممكن تكلم لنا على حاله الاكتئاب بعد الولاده القيصريه؟ وشكرا.
داكوغ. الوغ اول حاجه اللي خصنا نعرفوه هو انه الاكتئاب او التعصب او التقلق ايتترا فهو داخل اكثر في اختصاص الاطباء الاخصائيين النفسيين، ولكن ما فيها باس اذا هضرنا عليه واحد شويه. الوغ الاكتئاب بعد الولاده فهو اكتئاب بصفه عامه، ماشي اكتئاب حيت سيتون سيزاريان ولا قيصريه. هذا الاكتئاب بعد الولاده او ما يسمى بالبيبي بلوز هو واحد النوع ديال الاكتئاب اللي كيجي عند المراه، سواء كيبداها قبل الولاده سواء بعد الولاده، وكيقدر يستمر حتى 6 شهور 6 شهور بعد الولاده. هو واحد الاكتئاب اللي السبب ديالو هرموني محض، يعني جلوبالمون هرموني، زائد حتى الشخصيه ديال المراه الا كانت بلوتو دو جون انكسيوز اللي تتخاف بزاف، تتبغي تكون اون مامون بارفيت، داك لو شونجمون دو ستاتيو سورتو لي بروميير غروسيس ما بين السيده تتكون اون جون في ايتترا تتولي مسؤوله على ان بيبي ولا دونك تيكونوا بحال هاد الحالات ديال الهوس ولا ديال الخلعه اللي تقدر توصل لحالات اكتئاب. الوغ اكيد بالنسبه للعلاج فكاين بعض الاخصائي النفسي هو اللي تيقدر يقول بعدا يشخص واش حنا في حاله ديال اكتئاب بعد الولاده بيبي بلوز او لا شي مرض اخر، فهمتيني. بعض الامراض حتى هما كيقدروا يبداو بحاله الاكتئاب، وهو اللي كيقدر يشخص يعني يقول واش هاد السيده محتاجه فعلا الادويه او لا محتاجه فقط حصص بسيكوثيرابي او لا لي دو ايتترا. داكوغ، شكرا لك على الإجابة. معنا سيدة زينب سليماني. Bonsoir, le vertige positionnel pendant la grossesse, c'est quoi le traitement? Alors, le vertige positionnel en général فكيقيس المرأة أكثر من الرجل. الحمل اكيد حتى هو كيقدر، حتى هو في بارتي سي فري كو ما هضرناش عليها فاش هضرنا، مي حتى هو كيقدر يزيد لنا من هذيك الحده ديالو. الوغ بالنسبه للعلاج مع الاسف ماشي الحمل بحال كيليميتي، يعني داك نقدروش نعطيو جميع الادويه، ولكن في جميع الاحوال خاصها ضروري زياره ديال الطبيب، لان ماشي بالضروره يكون هذاك لو فيرتيج بوزيسيونيل. كاين بزاف ديال الامراض اللي كتجي كتشبه الفيرتيج بوزيسيونيل، منهم لا مالادي دو مينيير اللي كتزاد جوستومون بفعل في الحمل ولا تقدر تبان اول مره في الحمل. فخاصها ضروري تزور اخصائي، هنا بالافضل تزور اخصائي الانف والاذن والحنجره النويرال، داكور، باسكو سي هما كي سوكوب بلوس ديال لو فيرتيج بوزيسيونيل. لو نورولوج فاي سوكوب بلوتو دو فيرتيج دوريجين نورولوجيك. شكرا لك. alors ديما سيده زينب سليماني تقول je suis enceinte, je souffre de la maladie de Crohn et je suis en poussée. Est-ce qu'il y a un lien entre cette maladie et les maux de tête? Alors d'une façon générale les maux de tête, on a mal à la tête ملي تيكون عندنا ان ماليز كيلكونك، داكور، ملي تيكون عندنا حريق في شي بلاصه ولا شي كونطوني مال، الالم ديال الراس تيقدر يكون مصاحب. غير هو خاصها تشوف هذا الحريق بعدا واش كان فيها قبل او لا، واش هو حريق جديد، لان الا كان حريق جديد ومختلف وكما قلنا قبيله انابيتويل فضروري خاصها تزور الطبيب باش تشوف واش ربما يكون شي مشكل، داكور. اما الا كان حريق بسيط، هنا السي الاختصاصي هو اللي غادي يقول لها. الا كان حريق بسيط اللي كيشبه الالم ديال الراس اللي كان عندها قبل، فربما هو فعلا هذاك الكرون، او لا ما كنهضرش غير الكرون بصفه عامه، كونطون مال كيلكو بار فالم الراس تيتزادوا، ولكن ضروري خاصها تشوف طبيب باش يشخص لها هذاك الالم ديال الراس شنو هو السبب. شكرا لك. معنا السيده كوثر نصيح. شنو هو سبب التقلصات العضليه الكلاكاج في الساقين عند المراه الحامل؟ Alors les crampes عند المرأة الحامل effectivement c'est كتكون هذه المسألة هذه كثيرة. فجلوبالمون السبب هو التغيرات الهرمونية، داكور، ماشي كما تنقولوا حق الكالسيوم ناقص وهذيك الهضره فنون سو ني با فري، ولا المغنيسيوم سي سكيل سور ليبوكالسيمي ولا ليبومغنيسيمي. اكيد عند المراه الحامل تيكونوا دي بيتيت كارونس ان فيتامين، مي سو ني با سكي ماشي هادشي اللي كيشرح هذاك لي كرامب. فلي كرامب هما اون جينيرال لا كرامب شي لا فام انسانت هي واحد الحاله، واحد المرض بحال قلتي معروف، وتقريبا كيصيب واحد 60 او 70% ديال المراه الحامل، وعنده سورتو علاقه بالاضطرابات الهرمونيه، وعنده علاقه اوسي بزياده الوزن، داكور، يعني دوك لي موسكل ديالها ما كيبقاوش قادين يحملوا داك الوزن ديالها، داكور. شكرا لك. الوغ سيده فوزيه نعمه، واش ممكن للمراه الحامل اللي تتعصب ومتوتره توقع لها تشوهات عند الجنين؟
وكيفاش نحد من هذه العصبيه والتوتر وقت الحمل. D'accord, donc là aussi c'est une question qui revient au psychiatre, elle revient au neurologue. Bon, je vais essayer de répondre comme je peux. نو جينيرالمون التشوهات اللي عند الطفل فهي واحد الاسباب ديالها تكون كثيره، يعني ماشي سبب او ماشي تعصاب او لا تقلق فقط، كيقدروا يكونوا اسباب اخرين. مي باغ كونطخ كيقدر يكون عندها روتونتيسمون على الحاله النفسيه ديال البيبي وديال الطفل ملي يكبر. داكوغ، هادو سي اشياء اللي دابا معروفه وتثبتت علميا. داكوغ، الوغ باش ايفيتي التقلق والتعصاب، بون اكيد هي في فتره الحمل ما يمكنش تاخذ ادويه مضاده للاكتئاب ايتترا. دونك تحاول تقلب على شنو هما المسائل اللي تيقلقوها ولي زيفيتي تو سامبلومون. كاين حصص ديال تقدر دير مثلا حصص ديال لا ديتونت، حصص مع مثلا كاين بعض الانواع دابا ديال الموسيقى الهادئه اللي كاينين في الانترنت، تسمعوا مثلا واحد نص ساعه، سي دي شوز كي فون دو بوكو دو بيان حتى لو بيبي. داكور دكتوره، واش من السيده الحامل تيكون عندها امراض في الجهاز العصبي اوتوماتيكمون الجنين ديالها تا يقدر يكون عنده هذا المرض؟ افيكتيفمون كاين بعض الامراض ديال الجهاز العصبي اللي ملي تتكون عند لا ماما كاين احتمال كبير انها تقيس الطفل. داكوغ، بحال حيت ما نفرقوا ما بين الامراض الوراثيه، ما تنهضروش على الامراض الوراثيه يعني لا في الام غادي يكون نو. كاين امراض اللي تتقيس مثلا تتكون في السيده بوندون لا غروسيس وتيجيوها. الوغ ديجا كاين بحال دابا تو سكي مثلا لي زانفيكسيون، كاين بعض الجراثيم وبعض لي فيروس اللي ملي تيقيسوا المراه الحامل تيقدروا يعطيو مشاكل اضطرابات في الجهاز العصبي عند الطفل. وكاين بعض الامراض اللي هي بيرمون نورولوجيك، بحال واحد المرض اللي كيتسمى بالعربي بون سي بالفرنسي سي لا مياستيني، وواحد المرض كيقيس اللحم ديال الموسكل ديالنا. يعني الانسان تيبقى داك كتجي واحد الفتره ديال الفشل، ما كيبقاش قادر يهز يدو ولا يحرك عينيه، يهز عينيه ايتترا. فهذا يقدر يكون يصيب الطفل في واحد الفتره، يعني ملي كيتزاد الطفل كيتزاد بحال قلتي مياستينيك، ولكن غير في واحد الوقيته من بعد كاين الامور كتحسن. D'accord, شكرا لك. معنا السيدة ليلى أيوب. السلام عليكم. Un fibrome peut être la cause d'une fausse couche. Elle pose une question. Oui, je ne suis pas gynécologue. Elle dit c'est pas une question de la neurologie, mais exactement. Ouais. À ma connaissance, oui. شكرا لك دكتوره. غنخلي لك كلمه اخيره للنساء الحوامل اللي عندهم اضطرابات وامراض في الجهاز العصبي. الوغ اللي نقدروا نقولوا كاين جوج الانواع ديال النساء. المراه اللي ما عندها حتى شي حاجه حملات جاوها شي نقدروا نقولوا نوع من الانواع ديال الاعراض اللي يقدر يقول لها اتونسيون سا بو ايت نورولوجيك. اول حاجه حريق الراس، هذه ما تهاونش في هذه المساله. هذه حريق الراس الا كان مختلف كتير شديد مع شي اعراض اخرين كما قلنا بحال مشكل في الشوف، تقيؤ، مشكل في مثلا حركات غير كريز، نوبات صرع ايتترا. ثاني حاجه شلل في اليد، شلل في الرجل، شلل في التنمال. هادو كلهم اعراض اللي خاص الانسان المراه تنتبه ليهم. الحريق ديال الايدين، الوغ كاين واحد ما هضرناش عليها قبيله، كاين واحد العصبه تتكون عندنا حنا هنايا تتقدر عند المراه الحامل ديك العصبه بحال كتشد، كيسموه لو سيندروم دو كانال كاربيان، حتى هي تتكون كثيره عند المراه الحامل. دونك الا حسات بالتنمال في هاد الاصابع هادو وإلا كان كثير سورتو تمشي تزور اختصاصي، سواء في الاختصاصي ديال الامراض الروماتيزمال، سواء اختصاصي ديال الجهاز العصبي، دونك خاصها تشوفهم. بالنسبه للمراه اللي عندها مرض معين، مرض ديال مالادي نورولوجيك، غادي نركز على ثلاثه. النساء اللي عندهم مرض ليبيليبسي فلا بد تكون تشوف الاخصائي قبل ما تحمل او لا تفكر في الحماله، وحتى الا اكتشفت راسها حامله تزور لو نورولوج في اقرب وقت ممكن، وما تقطعش الدواء. كيلكو سوا ميديكامون اللي تاخذ عمرها تقطع الدواء. التقطاع ديال الدواء ولا تبدل الدواء كيكون بالاشراف ديال الاختصاصي، داكوغ، لان لو ريسك الي ماجور. ثاني نوع ديال النساء هما النساء اللي تيكونوا عندهم مرض التصلب اللويحي. دونك هادو اوسي خاصهم يكونوا اون جينيرال، الناس اللي عندهم تصلب اللويحي تيكونوا متابعين عند لو نورولوج. دونك اون جينيرال لا غروسيس سو باس دون دو بون كونديسيون اي سي تو. دونك جلوبالمون غادي ناخذوا واحد سؤال ديال السيده سوريا أدراء. عافاك، ديما واحد جهه في راسي كضرني بلا غروسيس، درت لو سكانير اي لي ام قالوا لي مزيان.
الوغ كيما قلنا قبيله دونك بما انها الحرق تيكون في جنب في جهه وحده بون ربما انا جو لي با في مي ربما غادي تكون حاله ديال الشقيقه والحاله الشقيقه قلنا بانها عندها علاقه بزاف مع الاضطرابات الهرمونيه دونك بما انها تتحمل الحماله اون جينيرال تتنقص من لي كريز دو ميغرين مي بعض النساء يقدر يكون العكس تكون الحماله كتزيد لهم لا ميغرين دون لو ميم برينسيپ كو لا ميغرين تتاثر بلو سيكل دي ريغل ايتترا المراه فاش كيجيوها لي ريغل كيبانوا داك الالم ديال الراس دونك دون لو ميم سيستيم دوك الاضطرابات الهرمونيه فتزيدوا عليها دوك الالم ديال الراس وهاد لي سكانير لي راديو داكشي ماشي contre-indiqué non si il y a certes le scanner alors ce qui n'est pas contre-indiqué c'est l'IRM d'accord l'IRM cérébral mais الا ما كانتش فيها ديك لانجيكسيون حيت كاينه ديك لانجيكسيون دو برودوي دو كونتراست هي اللي ما تداش pendant la grossesse sinon l'IRM il n'y a pas de problème دار في la grossesse ce qui est contre-indiqué par contre هو le scanner alors بنرجعوا للسؤال ديالها فإلا الIRM والسكانيرات وداكشي كلشي نورمال سي تو افي نورمال يكونوا فيهم والو لان اصلا لا ميغرين اون جينيرال ما تيكون والو في سي ان دياغنوستيك كلينيك يعني لي راديو ايتترا راه تيكونوا نورمال. داكوغ شكرا لك دكتوره على جميع النصائح والمعلومات ديالك. كنشكروا كذلك المتتبعين ديالنا على حسن الاستماع ديالهم والتفاعل ديالهم معنا. كنشكروا الفريق التقني الساهر على البرنامج وكنضربوا لكم موعد جديد في حلقه جديده الاسبوع القادم وكنقول لكم restez toujours positive والى اللقاء.